السلام عليكم، صباح الخير عليكم حبايبنا، ما شاء الله la famille. نذكر ديما 10 الاولين اللي يخرجونا في ال live، نذكر لهم الاسماء تاعهم. عندنا ام هنا وعندنا مايا ميرا، نذكرهم بالواحد بالواحد. وعندنا ماريا هم طالعين بشوية بشوية بشوية. Merci beaucoup. هذه اسمها بالروسية ما نعرفوش. مايا ميرا مشكورة. كثروا لي ال partage ال partage ال partage بزاف، انا نحتاج partage هنا، partage ولي طاقيونا ولي j'aime et cetera راكم تعرفوا. ام اصيل ما شاء الله. السلام، صباح الخير بنتي، واش راكم؟ Ça va؟ الحمد لله. ام لالا نجمه تحياتنا. زورا لافلور ما شاء الله، راكم بقوة نايضين اليوم، صايمين باذن الله ما شاء الله. كثروا لي البارطاج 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 البارطاج. كي تبارطاجيو ال maximum طاقيو صحاباتكم، بارطاجيو مع les groupes، تبارطاجي قدام خاطره تساعدينا في ال live. بلال خونا او بال costume ما شاء الله. هذا live صباحي ما شاء الله، نوجود قد ما يطلع ال live نكومونسيو ان شاء الله. نوجود ان شاء الله. عندكم سارة، بقاو زوج الاخرين ونقفلوا اسماوات. ريتال صباح الخير. كحلوش عند ميسو ما شاء الله. خاوزنا لا راهم يتبعوا في ال live، لا راهم يتبعوا في ال live ما شاء الله. Bonjour، راهم يتبعوا في ال live الان في اللحظة هذه. واش ديروا؟ بارطاجيونا ال live في les groupes في لينا، بارطاجيونا les lives دوك الان. كي اللي تبارطاجي تكتب لي بلي راني بارطاجيت باش يطلع ان شاء الله. ساعدكم لينا ليندا. السلام. 6 6. السلام. Voilà حبايبنا راكم طالعين. هذاك ال service تاع الوردة في الابيض 14. Oui صحيتكم ان شاء الله. راكم طالعين ما كنتش تبارطاجيونا جميع واحدة ولا واحد la famille كيما راكم حبايبنا. ابتسامة، حياة، نور، بالخير، ريحانة، صحيتكم. بارطاجيونا ال live. ابتسام، بناتي، سيرو سعادتي ما شاء الله. بارطاجيونا ال live، تعاونونا بال partage باش نقدم لكم في ال live. صباح الخير. هاي ليندا بارطاجات، بارطاجيونا ال live. عايشك الله يسلمك، صحة عيدك مدام. Voilà، هاو يطلع ال live عندي وهاو يطلع. Voilà، merci beaucoup. شوفوا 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 قد هذا 280 فقط. ليكس ما شاء الله، ليكس يعني ليكس 280. ما شاء الله روعة. هذا 280 ألف argenté في les perles qualité ما شاء الله. عندكم service هذا بعد العيد، بعد العيد السعر تاعو 1,200,000. ما شاء الله service ما شاء الله. راني جاكم. راني جاكم بضاعة مدروسة هذه ما شاء الله. هاو style luxe house. من فضلك مدام كي تجي تشري ليا بلاطو قولي لي وين راهو تاع style luxe house. اعطيني البلاطو تاع style luxe house، style luxe house، parce que ال plateau تاع style luxe house كما نقولوا حنا الوحيد في السوق. بجدارة ما شاء الله. روعة، ها qualité ما شاء الله. les cages هاو الشاليمو هنايا 80,000. شاليمو تالي 80,000 ما شاء الله. سيدي شاليمو زيدي مع قرعة نحسبو لك ب 100,000 سيدي، مع قرعة واحدة أخرى زوج قرعة وشاليمو ب 100,000. Voilà عندكم chemin de table نعرف راهي. هي شوفي chemin de table شوف قداش مدام اليوم chemin de table فيها les couleurs 50,000 في النوعية المليحة. احكم لي تشوف هام les couleurs تاعها. هام les couleurs تاعها ما شاء الله. ال noir ال grenat marron روعة، couleur magnifique. Chemin de table qualité ما شاء الله. ها روعة. نجيبو هنا 20,000 20 20 20 20. هذه برك 15، هذه premier choix 20. البريق transparent ما شاء الله روعة. Chandelier بعد العيد ان شاء الله بقوة. جماعة اللي راهم يشوفوا في ال live راني نشوف فيكم. ها الله يستركم كثر خيرك. جماعة اللي تشوف الان في ال live بارطاجيو le maximum. كي تبارطاجي راه تعاونيني. Les séries quatre pièces. Voilà les cocottes هادو les marmites algériennes les françaises. Les cocottes تاع تركيا متوفرين. ها واش تحب تدي 9 plus 5 7 plus 5 بال بالكسكاس، بالكسكاس، ما شاء الله، روعه. طواوي inox vrai 18 sur 10، ما شاء الله، روعه، ما شاء الله. ال bras mixeur راه متوفر بعد العيد باذن الله بسومه ولا في الخيال. الان ثانيه، الان ثانية و promotion و promotion. مرحبا بكم خاوتنا، صباح الخير، لاباس؟ الحمد لله. donc حبايبنا نجيو voilà، راه يطلع ال live، راه يطلع، راه يطلع، راه يطلع. شوفوا هيك ال service، سومة خيالية اليوم. ال service هذا كي نقول لك خيالية خيالية، ما شاء الله. عندكم الريشة هذه من بعد نعطيكها لكم، مروعة، زوج ريشات تاع ديكور qualité ما شاء الله، وتلزق بلا ما شغل تبيكيها في الحيط ولا عندها لصقة تاعها، تلزق طول معاها، روعة. من بعد نطلقها لكم ان شاء الله، حاجة ما شاء الله. او service اركوبال 290 الف، فيه ستة 290 الف، ها روعة، 290 الف. قهوة حليب مع بعضهم، تحبي بلا طاسة، وكاين ثانية روعة تاع الانجليز هذا، او زاد دخل منه حبات ما شاء الله، حبات الاخرين. هذا تاع الانجليز، هذا يعرفوا ال service مليح مليح، ويعرفوا ال service هذا كيف مداير. هذا تاع الانجليز المليح الهرمو. Merci beaucoup. Voilà l'argenté متوفر ثاني، qualité ما شاء الله. حديد vapeur كاين. السلام ورحمة الله، سيريوسي متوفر l'original. ميمتي قهوة حليب 180. مرحبا بكم خاوتنا. les sous-tasses راهم متوفرين 100,000 6 روعة. اركوبال 100,000 6، ديرهم sous-tasse، ديرهم مكسرات كيما تبغي madame. Service jeu ثاني متوفرة، كاين الموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا، وهذيك carafe في l'argent في ال doré ما شاء الله. Voilà مرحبا بكم خاوتنا. ال service الكمية ما بقاتش بزاف، كميات قليلة برك، هذه الحبات الاخرين بقاو لنا. معظم الكمية نفذت البارح. Donc خاوتنا واش نقول لكم، صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. واللي سمع تاع صحة عيدكم يقلب لنا باللي يقول لكم صحة عيدكم. ان شاء الله تعيدوا بصحة ولنا ان شاء الله. كل عام وانتم بخير ان شاء الله، صحة عيدكم. وجميع واحد اسمع منا عيد مبارك يقلب لنا عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. صحيتو صحيتو الاوفياء، صحة عيدكم، صحة عيدك مدام، صحة عيدكم، صحة عيدكم، صحة عيدكم، صحة عيدكم جميع الناس، جميع الأحباء الأوفياء. كل عام وانتم بخير، تعيدوا بصحة لهنا، وإن شاء الله يفرح كل مؤمن، وإن شاء الله في أقرب وقت يفرحوا حبايبنا إن شاء الله. كثر خيركم البارح اللي جاونا من بعيد، جميع الولايات البارح حضروا عنا، قسنطينة عنابة البارح، قسنطينة عنابة بقوة، حتى القبائل بجاية تيزي وزو ثاني جاونا بزاف البارح ما شاء الله. كثر خيركم ناس Alger، بلا ما ننساو تاع سطيف. الله يتقبل منا ومنكم ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله، وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. ان شاء الله جميع واحد فرحه قريبه، ان شاء الله راح تصيبكم فرحه ان شاء الله قريبه ان شاء الله. ما تيأسوش برك. Voilà. يا حبايبنا ان شاء الله صح عيدكم، ادعوا لي ربي يرزقني بذرية صالحة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يرزق كل محروم ان شاء الله، ربي ان شاء الله يفتحها عليك ان شاء الله. ادعوا لها ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقها وان شاء الله ربي يهنيها في حياتها ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله تجي اختي ان شاء الله. ماذا بينا جميع الولايات يهبطوا هنا باذن الله، parce que بعد العيد ان شاء الله باسبوع غنحط لكم سلعه ثاني ما شاء الله ثاني كالعاده، ونطمح ان شاء الله نجيبوا اكثر. ها ما كاش، ابقاو هاهم مليح ان شاء الله خاوتنا، وتهلاو في رواحكم ان شاء الله، وعيد سعيد وكل عام وانتم بخير، في امان الله. ماهوش نهار صوت، ربي يهديك، امين ان شاء الله. البخارات بقاو حبات برك، parce que رانا نسكروا على الواحدة خاوتنا. راح نخليكم ان شاء الله، ان شاء الله تعيدوا بصحة والهنا، وتهلاو في والديكم بزاف بزاف. هيا سلام، ان شاء الله نعيدوا بصحة والهنا ان شاء الله. هيا في امان الله، سلام.